Coucou، عالسلامة tout le monde، عالسلامة beauté، ان شاء الله الكل بخير، ان شاء الله كاع راكم لاباس. انا راني ça va الحمد لله. ان شاء الله راكم تجوزوا une bonne semaine. اللي اول مرة دخل قناتي وعجبته القناة وعجبو المحتوى ما ينساش يدير اشتراك والجرس subscribe باش تلحقوا كاع جديد ديالي. اليوم راح ندير معاكم، شوفوا والله العظيم ونعمه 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 الجاره كيما هذه. شوفوا عندي واحد الجاره ما شاء الله عليها، شوفوا ربي يحفظها، ربي يخلي لها وليداتها، ربي ينجح لها وليداتها. واش نقول لكم، واحد الانسانة c'est une sœur، انا pour moi c'est une sœur، pour vous dire la vérité. كنا نقصرو، قلت لها j'ai envie de manger les fruits، قلت لها mais انا ال problème ديالي انا خاطيني العراس وما نروحش العراس، ما نحبش العراس، الله غالب، c'est comme ça. Eh ben اليوم كيما راكم تشوفوا بعثت لي une boîte معمره ب les fruits، وزيد نقول لكم كلها لوز يا البنات، لوز لوز لوز. هذه جارتي عندها خت، عندها بنت ختها تخدم les gâteaux، mais vraiment بكل صراحة، ماشي بكل صراحة، بكل صراحة يدها حلوة وتخدم واحد les gâteaux magnifiques ما شاء الله عليها، ربي يحفظها ويخلي لها صحتها. من بعد نخليكم في صندوق الوصف son Facebook اللي حبت تخدم عندها et tout ça. هذه جاية في niveau du 42، la wilaya de تيبازا et tout ça، ودير لكم les livraisons si vous voulez. خليكم فيسبوك ديالها وحبت تشري عليها et tout ça، تخدم les gâteaux يما دوك les fruits. دوك نحل لكم وحده، تعرفوا حسينه بيوتي تبغي تاكل تبغي تبغي. Voilà، شبحتهم لكم في هاد شغل هادي تاع les étages، نسيت كيفاش يقولوا لها هادي تاع les étages، l'essentiel l'ascenseur تاع les fruits. شبحتهم لكم هكذا باش تشوفوهم مليح. كاين باكور، كاين كرموس نصارى، كاين قارص، داك القارص ينطق. انا اللي نحبو بزاف هو الكرموس هذا، باش يقولوا الكرموس. Alors واش نقول لكم البنات، je la remercie beaucoup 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 beaucoup. يعطيك صحة ويعطيك ما تتمناي، وان شاء الله ربي ينجح لك ولادك. و merci ma chérie، والله غير عزيزه عليا نتيا، صحيتي بزاف بزاف بزاف، كانوا في قلبي وكليتهم. صحيتي صحيتي، merci beaucoup beaucoup. تهلاو في روحكم ونتلاقاو pour un nouveau vidéo. شوفوا الداخل كيفاش دايرين، شوفوا من الفوق هذيك الخضراء كاع لوز، ومن الداخل شفتوا الداخل كيف fourré، الداخل دايرت لها اللوز، دايرت لها اللوز بواحد ال goût تاع واش نقول لكم. درت كويس اتاي وكليت الكرموسه ديالي، الحمد لله يا ربي. Merci beaucoup، تهلاو في روحكم ونتلاقاو pour un nouveau vidéo. Bye bye les copines. شوفي ديك التينه، خليكم تشوفوا فيديو، انا نقول لكم مع السلامة.